السلام عليكم. في الفيديو ده هنتكلم عن واحدة من أهم أساسيات في لغة بايثون، وهي الحلقات التكرارية أو اللوبس. لو أنت بتتعلم برمجة أو بايثون لازما تفهم الموضوع ده كويس، لأنه هيساعدك تكتب كود احترافي وتنفذ أوامر متكررة بسهولة. أولا، يعني إيه حلقات تكرارية؟ قبل ما نبدأ نشرح فور ووايل، تعال نفهم يعني إيه لوب. اللوب هي طريقة نستخدمها في البرمجة علشان نكرر جزء من الكود أكتر من مرة من غير ما نكتبه كل مرة. تعال نشوف مثال عملي. لو أنا عايز أكتب هلو 5 مرات، هضطر كل شوية أكتب برنت هلو 5 مرات. طب ليه التعب ده كله؟ وبالتالي هنستبدل ده بالحلقات، وده هياخدنا إلى شرح الفور لوب. الفور لوب بنستخدمها لما نكون عارفين عدد مرات التكرار. يعني لو عايز اطبع كلمة هلو 5 مرات، تعال نشوف الكود بتاعها هيكون عامل ازاي. اول حاجة هقول for x in range 5، ده عدد مرات التكرار بتاعنا. برنت هلو. تعال نشرح الكود بالراحة واحدة واحدة. الكود ده عبارة عن ايه؟ اول حاجة نتكلم عن الرينج الاول. دي معناها هات الأرقام من 0 إلى 4. عندنا في الرينج بتبدأ الكلام بتاعنا من 0 إلى قبل الرقم ب1. تعال بقى نشرح الكود على بعضه. دي معناها بنقول لبايثون خدي كل رقم من الأرقام من 0 إلى 4 واحفظيه جوه X، واحفظيه جوه المتغير X، وبعدين نفذ الكود اللي بعده اللي هو برنت هلو. تعال نشغل الكود كده. هتلاقي طبعا هنا هلو 5 مرات، 1 2 3 4، 5 مرات اهو. تمام. بس انت لسه مش فاهم اكس ديت، صح؟ بص يا سيدي، اكس ديت احنا مثلا لو شلنا هلو ديت، تعال نشيله هلو نحط مكانها اكس ونقوله نشغله الرن كده. شوف طبعا ايه؟ 0 1 2 3 4. يبقى معناه خد الارقام اللي موجوده في الرينج وحطها لي جوه الاكس ده. احنا كده طبعا الاكس. تمام. يعني احنا بنقوله ببايثون مري على كل عنصر في الرينج، ماشي، عنصر عنصر، ودخله لي جوه الاكس وبعدين نطبعه اهو. ادي 0 1 2 3 و4. تمام. تعالى برضو نتعرف شوية على الرينج. بص يا سيدي، الرينج دي عندنا بتنقسم إلى 3 حاجات. أول حاجة، أول جزء فيها هو البداية، وبعدين النهاية، وآخر جزء خالص هو الخطوة. تعال نشوفها واحدة واحدة. تعال نشيل ال5 ديت مثلا نخلوها 1. دي اسمها البداية عندنا، وأروح عامل فاصلة، ماشي، ومثلا نخليها لغاية 8. ماشي. ديت اسمها النهاية. تالت حاجة عندنا اسمها الخطوة، دي الزيادة بتاعتنا، هخليها مثلا 2. تمام. تعال نشغل الكود كده، شوف اللي هيحصل. شوف عمل ايه. بدأ ب1 وزود 2 بقت 3، زود 2 بقت 5، زود 2 بقت 7. احنا اخرنا ال8، اخر رقم ما بيتعملش معانا. تمام. ديت باختصار الرينج. تبقى عبارة عن 3 أجزاء. أول خطوة ديت اسمها البداية، تاني حاجة ديت اسمها النهاية، ديت اسمها الخطوة أو الزيادة بتاعتنا. تمام. عملت متغير اسمه نيم وحطيت جواه string، ماشي، وعايز اطبع كل حرف لوحده. مش هقعد بقى كل شويه اعمل برنت الاي، برنت الاتش، برنت الام، برنت الاي، برنت الدي. لا، احنا مش فاضيين لده كله. فحاجه عندنا الفور. عملت فور وعملت متغير سميته لتر او اي متغير انت عايزه ان نيم. يعني بقول له بايثون مري على كل حرف حرف في الاسترنجايه دي وطبعها لي. تمام. تعال نشوفه كده. او طبعا الاي لوحدها والاتش لوحدها والام والاي والدي. تمام. تعالى برضو نشوفه
برنامج على الليست. تمام. عملت متغير اسمه numbers، محدش يركز في الليست دلوقتي، هناخدوها بعدين بإذن الله، بس دي برضو الفور تشتغل مع الليست برضو. عملت متغير اسمه numbers وحطيت فيه الأرقام ديت في الليستة دي. تمام. وعملت for وعايز أطبع كل رقم لوحده. عملت for وقلت البايثون مري على كل عنصر في الليستة ديت وطبعها لي وحطيها جوه النمبر. تمام. تعال نشوفه كده اهو. عمل الواحد لوحده والتلاتة لوحدها والخمسة لوحدها والسبعة لوحدها والتمانية لوحدها والتسعة لوحدها. تمام. عايزين برضو نتكلم عن حاجة اسمها الزيادة في الفور لوب. معانا برنامج بسيط برضو نيم وحطينا جواه سترنجاية اللي هي أحمد. تمام. واكس خلينا بصفر، يعني اكس ديت ما فيهاش حاجة، المتغير ده ما فيهوش حاجة جواه بصفر. ماشي. وبعدين عملت فور. ماشي. عايز أعرف عدد الحروف اللي جوه أحمد دي. تمام. وعملت فور وبعدين letter in name. بقول لبايثون مري على كل حرف في احمد دي. ماشي. ولما تمر على الحرف الاولاني زودي الاكس واحد، تمر على الحرف التاني زودي الاكس كمان ايه واحد، زودي اكس كمان واحد. نفس الحكايه كده. يعني لما تيجي عند الايه هتزود الاكس واحد يبقى واحد، وبعدين تيجي عند الاتش هيبقى واحد على الواحد يبقوا اتنين، عند الام كده كمان واحد على الاتنين يبقوا تلاتة، ونفس الحكاية. تعال نشغله الكود بتاعنا. شوف هيطلع لي عدد الحروف اللي جوه أحمد 5 حروف. احنا كده خلصنا الفور لوب. وقبل ما نخش على الوايل لوب أنا عايزكم تعملوا برنامج تسأل فيه المستخدم ما اسمك، وبعد كده تقول له عدد حروف اسمك كذا. قبل ما تبدأ معايا في الوايل لوب تاني اعمل البرنامج ده وتعالى لي. تاني حاجة عندنا هي الوايل لوب. يعني ايه وايل لوب؟ معناها نفذ الكود طالما الشرط صحيح، يعني طول ما الشرط اللي احنا كتبناه بيتحقق الكود ده هيفضل شغال. تعال نشوفه مثال عندنا، مثال بسيط. عملت متغير سميته اكس وحطيت جواه قيمة اللي هي واحد، وبعدين قلت واي اكس اصغر من او يساوي الخمسة برنت الاكس، وبعدين زود لي على الاكس واحد. تعال نشرح الكود ده بالراحة. عرفنا متغير سميناه اكس وادينا له قيمة واحد، وهنا بقول لبايثون طول ما اكس اقل من او يساوي الخمسة نفذ الكود اللي هو ايه، اطبع الاكس وبعدين نزود عليها واحد. الاول تعال نشغل الكود كده اهو، طبع له واحد واثنين وثلاثة واربعة لغاية الخمسة. تحذير مهم بقى، لو انت نسيت تزود قيمة الاكس الكود هيشتغل الى ما لا نهاية، ودي اسمه حلقة لا نهائية. ديت لو عملتها ممكن يخلي البرنامج يهنج معاك. تعالى كده نجربهم. همسح لي ديت. بص يا باشا شغال، بص ولسه شغال اهو. شوف عمال يعد اهو. بص عملت اهو شغال بص. فممكن يهنج الجهاز بتاعك، حاول توقفه بقى على طول. على برضه عايزين نعمله برنامج بسيط برضه. البرنامج ده بيطلب من المستخدم انه يدخل رقم اكبر من او يساوي العشرة. لو دخل رقم اقل هيقعد يطلب منه لغاية ما يدخل رقم اكبر من او يساوي العشرة. تمام. اهو متغير سميناه نمبر وقلنا ندخل الرقم اكبر من العشرة. تمام. وحطيناه جوه انت عشان يبقى رقم ما يدخلش سترينج. وهنا بقول لبايثون طول ما النمبر اقل من او يساوي العشرة نفذ الكود اللي بعده. تمام. اللي هو ايه بقى الكود اللي بعده؟ هو ايه اللي هو دخل رقم تاني، حول تاني، اقعد بقى حول تاني كده. لو دخل رقم اكبر من العشرة اقول له برنت تمام رقم صحيح. تعال كده نجربهم اهو، خمسة ستة مثلا، ستة. يقعد يقول لي دخل تاني سبعة، تمانية، تسعين اهو. قال لي تمام الرقم صحيح. وبكده نكون فهمنا يعني ايه حلقات تكرارية، والفرق بين فور وواي، وازاي نستخدم كل واحدة حسب
الموقف بتاعها. لو عجبك الشرح متنساش تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل الجرس، وأشوفكم في الفيديو الجاي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.